حامل. يا نهار اسود، حامل؟ حامل ازاي؟ ده انا ابويا مسافر بقاله 4 سنين وما نزلش ولا اجازه. طب وايه يعني قدامنا؟ ايه اللي بتقول لك بقاله 4 سنين ما نزلش اجازه. انا اتولدت بعد بابا ما مات ب 12 سنه. ب 12 سنه؟ ما بتسمعش في حاجه اسمها حالات نادره؟